لي لا، قالت لي لا، قالت لي عطاتني زعما، قالت لي السر يعني الممات هي الحياه. قالت لي لا ضحكتي على شي بنت الناس ما نسمحش لك. عطاتك وصايه. قالت لي لا ضحكتي على شي بنت الناس ما نسمحش لك. وصلت بي لواحد الدرجة كنبغي نتعرف على شي وحده كنتخلع ولا كتخلع، واحد فينا كيتخلع. بحال بقات ولات عندك واحد العقده. واحد لا راه شخصية الوالده راه صعيبه، راه عندها شي واحد المهمة راه عايشها هي زوينه، راه علاش واقفين. اما بالنسبة للعمل اخويا نهضروا بجد، الانسان الا كان موفر والعمل فهمتي عنده واحد ال salaire ديالو، هي الارزاق بيد الله. انا راه دابا غادي ما تعرف ربي اش مقسم ليا، الشيء اللي كاين. غير هي اللي كان الارزاق بيد الله، باغي نتوكل على الله. وكاع الناس كيقولوا لي توكل على الله، وانا كداعي الله ما نكذبش عليك في شي سوايع زوينة ومستاخر وداعي الله في كل، كنقول يا ربي الا كانت شي وحده غادي نعذبها ولا تعذبني ولا غنكرفسو شي عائلات، خليني بحال ما هكا تيقبط الله الروح ديالي بلا ما نحتاج نكرفس شي بنت الناس. الله يسهل عليك يا ربي. قول لي آمين. دابا ما خدام شنو تدير شي صنعه انت؟ شنو؟ ما نكذبش عليك عاطل على العمل. كانوا عندك شي صنعه، عندك شي ديبلوم، عندك شي؟ عندي، كنخدم راه كنت كنخدم maître-nageur لمدة 12 عام، piscine طايتشي ميامي. لا ما تذكر سميتك. المهم المهم دزنا على عين دياب كامله. من غير maître-nageur شنو؟ عندي القبص، الصنعة ديالي قباص. مع القباص. ودابا حاليا حتى من الخدمة واقع لي فيها مشكل بحال الزواج. علاش؟ بحال دابا تيعيط لي شي patron تيقول لي شي خدام، غير كندخل بسم الله الغد لي كنهرب. علاش؟ ما داكشي العلم لله، راه باقي كنبحث في هذا الشيء، راه امور غريبة عايشه مع الحباب. والله كندخل السوق حي الحساني بالضبط، من هذا المنبر هذا كنشكرهم كاملين الاخوة، الحمد لله واقفين معايا فهمتي، حاسين. تحية لكل واحد واقف مع هذا السيد الزوين. حاسين العائلة، والشكر خاص الله يسمح لنا من الوالدين. يا ربي الله يسمح لنا من الوالدين. شي نصيحة تعطيها للناس؟ وانا نقول اي بنت الناس الا بغاتش تزوج، انا سمعت شي قانون قال لك واقيلا الا بغاو يتكاتبوا واقيلا غادي غيولي recherche على الدري والدري، غيبحثوا عليهم مزيان باش الا كان شي طلاق يتحملوا المسؤولية ديالو. المهم هذاك الشيء قانون الا كانوا يخرجوه. المهم تعطي شي نصيحة تكون. النصيحة انا اللي نقول لك اخويا، اللي قادر باش يبت الناس يتوكل على الله، واللي شي بنت الناس قادرة باش يود الناس تتوكل على الله، واللي ما قادرش يبقى مريح الارض ويتوجه الله حتى يسهل عليه الله. الله يحفظك، احسن نصيحة. الله يحفظك، شكرا بزاف اخويا. الله يشكرك على الواجب.